السفر بدا في تونس، بديت نكتشف في تونس كل مرة بلاصه. الحمد لله يا ربي، معناتها في تونس شخت على الاخر، تفرهدت بالقدا، ومن بعد بديت نعمل في les voyages نتاعي لبرا. Le bonheur total وقت اللي نسافر ونكتشف بلايص جدد و même temps معناتها نعمل challenge لروحي. انا واحد من الناس قلت لك ناخذ ال billet d'avion وال transport شوية هكا، بقية الكل l'hôtel نتاعي على ظهري، عندي الخيمة نتاعي نبات فيها، ال sac de couchage، اموري واضحه، نهز حتى الماكلة نهز معايا باش ما تغليش عليا، وقاعد نوريهم les astuces هذوما، نوري فيهم للعباد. اللي نشوف فيه كل يوم في les médias، اذا كان يشوفوا متشنجين، ناس متشنجه برشا في تلفزه وكل شيء، يولي هو في حياته العادية متشنج. قلت لي تونسي ماهوش هكاك. كي درت انا في تونس ولقيت عباد محلاهم، حلوا لي ديارهم وكلوك ماكلتهم. ساعات تبدا في بلاصة هكا، ما نعرفش، في الصحراء، في الريف كذا، يبداو يغنيوا لك وكذا. انا عشتها قبل l'expérience، mais المرة هذه je vais la partager avec tout le monde. قلت ال tour هذايا باش نوثقوا انا بقدره ربي وباش نعملوا له sous-titrage بال anglais باش العباد الكل تتفرج من العالم، يشوفوا تونس قداش محلاها، يشوفوا التونسي قداش قلبه كبير، يشوفوا معناتها الجانب اللي peut-être كان مخبي عليهم. ما نحكي لكش على العباد comment ils ont partagé وشنو بعثوا لي ميساجات، وحتى اللي ماهوش موجود في تونس قال لي عندي داري في سليانه، والاخر قال لي عندي داري في جربه امشي لها. لغتي، معناتها اللغة اللي نحكيو بها توانسه، تفدليكنا، الباهي والخايب اللي عندنا، الناس كيفاش ترحب بيك، هذا الكل ما فماش لبرا. واذا كان معناتها كل حد فينا يصلح من روحه ويحاول معناتها يعطي le bon exemple للناس الاخرين، والله ما حلانا وما يجي حتى شعب اخر في الدنيا خير من التوانسه. هيا نبدلوا بتونس وهيا نبنيوها نحن.